عليكم صباح الخير. الشخير مشكلة شائعة جدا لدرجة انه يكاد يكون ما في احد الا شخر في يوم من الايام، وهي تصيب حوالي 40% من الرجال البالغين وحوالي 25% من النساء البالغات. في اغلب الاحيان اللي بيشخر ما بيشتكي من اي مشكلة ولا يراجع عند اي احد، لانه هو بيكون نايم وما بيحس باي شيء. الطرف الثاني اللي معاه هو اللي بيعاني، الا اذا كان زيه أو تكون مراجعته للطبيب لشكاوي أخرى تكون السبب قلة جودة النوم، بمعنى إنه يجيك يشتكي من ضعف في التركيز، ضعف في الإنتاجية، يقول لك أصحى من النوم تعبان، أبغى أنام، يحب ياخذ غفوات كتير في الصباح وهكذا. في كثير من الأحيان الشخير بيكون بسبب التعب والإرهاق وقلة النوم، بعض الأحيان زيادة الوزن، التدخين، أو أي مشكلة في طريق النفس. يعني مشكلة مثلا نبدأ من الأنف، يكون في انحراف في الحاجز الأنفي، أو زوائد لحمية، أو لا سمح الله مشاكل في الفم أو سقف الحلق أو البلعوم، تضخم الغدة الدرقية، تضخم اللوزتين، الحساسية، بعض الأمراض اللي المزمنة أو الموسمية زي حساسية القش، البرودة الزائدة، الجفاف الزائد، كل هذه من أسباب المنتشرة لمشكلة الشخير. عادة الشخير ما منه أي مضاعفات إلا لو صاحبه خنقة وإنت نايم، بمعنى الشخص تلاقيه يشخر ويصاحب مع الشخير هذا كتمة في النفس وتوقف النفس وهو نايم. هذه المشكلة خطيرة وقد تؤدي إلى ارتفاع في ضغط الدم وتضخم في عضلة القلب، وهذه لازم لها مراجعة مع طبيب مختص في أمراض النوم عشان يتناقش معك على العلاجات المناسبة. علاج الشخير بيكون بشكل أساسي على علاج السبب اللي بيسبب هذا الشخير. في نفس الوقت في بعض السلوكيات البسيطة اللي تساعد على تخفيف أو منع هذا الشخير. رقم 1، حط في بالك إنه أنا ما أبغى أشخر، قد يساعدك. رقم 2، أتأكد من حرارة الغرفة إنها مناسبة، لا هي مرة باردة لا هي مرة حارة، لا تكون الغرفة جافة. لو كنت في منطقة جدا جافة، في أجهزة بتيجي لرفع نسبة الرطوبة في الغرفة. في أحد العلاجات أو الطرق المستخدمة هي إنك تنام على ترفع راسك شوية، يعني تزيد عدد المخدات، بدل ما هي واحدة مثلا تخليها 2، أو ترفع فراش السرير نفسه كده كم درجة على فوق. لو وزنك زايد قلله، لو كنت بتدخن وقف تدخين، ولا تهمل الموضوع حتى لو هو بسيط. في أشياء بتساعد، تختلف من واحد لواحد وتختلف استجابتها من شخص لآخر، حتى الدراسات يعني عليها متفاوتة، بالتالي ما يمنع انك تراجع، قد يكون احد الاشياء بتفيدك. بعض الاشياء المستخدمة اللي هي مثلا اشياء ترفع سقف الحلق، بحيث انه انت لما تيجي تنام وترتخي عضلاتك، هذا الجهاز او هذا الشيء يساعد انه يخلي سقف الحلق مرتفع، بالتالي مجرى الهواء ما بيضيق. هذه احد الطرق المستخدمة. بعض الأحيان الطرق السلوكية البسيطة، إنه أخبر شريكك إنه لو أنا سمعتني بتشخر صحيني أو دفني كده دقني، تغير وضعية النوم، بعض الأحيان يروح الشخير. فلا تهمل الموضوع. أتمنى لكم نوما هادئا. سلام عليكم.